أيام زمان، وما أحلى بلادنا أيام زمان، لما كان البيبسي اسمه كازوز، والبوزة كان اسمها إيمي، والجينز كان اسمه كابوي، والشوكولاتة سلفانة، والتوفي ناشد، وحلاوة السميد كريزي، والحلاقة بشلن عالصفر وفرنجي، وتشرب المية من الحنفية، والخبز نوعين بلدي وفرنجي، وتطلع المريض كانت جاجتين بقوانصن، وزيارة الفرح وقية شاي ورطل سكر، كانت المزهريات طلقة مدفعية فاضية، كانت الأكياس ورق، كان مجلخ السكاكين يمر بالشارع. زمان كان المكاسي ومذان تسمى كيلي، زمان البطيخ ملان بزر أسود، والكيوي ملمع أحذية مش فواكه، كان التليفون أبو قرص والملبس على قضامة، الدخان كان أردني كمال ولولو ونسيم وكولدستار وفيلادلفيا وريم. زمان كانت ألعابنا المفضلة سبع أحجار والفنة وسكوتر سيارات سلاك وطيارات وعجم العجوة بلول. زمان كانت المسلسلات المفضلة راسق ليا صوب مهاوش وحارة بعواد. زمان أي واحد بروح سوريا لازم يجيب معه برازي، ومن العراق حرامات ومن سلوى، ولبنان لبنة شتورة من برج حمود، أو بسكوت غزاوي وعلي بابا وكعك قدسي من القدس، تعجي وكنافي من نابلس ومن السعودية مسابح، ومية زمزم وكاميرا حمراء اللي بتشوف فيها صور الكعبة والمسجد النبوي وصور الناس اللي بتروح على الحج. زمان كان اللي بيرجع من السفر لازم يجيب هدايا للكل، ولما يسافر الكل يروح معه على المطار للتوديع، بحيث يكون عدد المودعين أكثر من المسافرين. زمان كان الخيار والكوسة والبطيخ والبندورة مواسم، والباص كل إشي بزمر فيه ما عدا الزامور. زمان كانت الضحكة حلوة والناس طيبة وكله بركة من خير الله. زمان كانت الناس تستقرض الرغيف والخبز. زمان كانت تصحون الأكل سيرفيس بين الدور. ساق الله على أيام زمان، وما أحلى بلادنا أيام زمان. زمان كان المصروف شلن، وبتصحى على الستة وبتروح مشي على المدرسة، كنت تستنى أمك وهي تحط لك السندويش بالشنطة، كانوا ست حصص، وأكبر فرحة لما أستاذ يغيب ويصيروا خمسة. كانت الحيطان مكتوب عليها أسامينا وراسمين عليها قلوب حب. كان الخوف من حل الوظيفة أكبر خوف، وكانت رغبة الأستاذ كبيرة. كان جرس الفرصة أكبر فرحة، كنا نركض نطلع من الباب زي اللي طالعين إفراج من السجن. كنت أحط إيدي على كتف صاحبي ونروح، كان ضحكاتنا راس مالنا، وما كان للهم مكان جواتنا. كان الواحد يروح تعبان ويرمي الشنطة على الباب وينادي يمه شو طابخة. كان فطبول الحارة مخزوق، والجول أربع حجار، والملعب نص الشارع، والناصح يصف على الجول. كانت الكاميرا الحمراء بشوف فيها الكعبة من قوة الإيمان، كاميرا الصغيرة الحمراء ما غيرها. كان الشاحن ما حدا يسأل عنه، بس بيضل أيام زمان ذكرى ما بتنتسى وياريت ترجع. زمان كنا أحلى، كنا طيبين بسيطين، كنا صغار وياريت ضلينا صغار. هذا اسمه زمن الطيبين، زمن الطيبين، زمن أيام زمان. التلفزيون بسكر الساعة 12، والعشاء خفيف، والهواية على الثلاثة. كنت استنى أمك وهي تعمل لك إملة، كانت حياة جميلة. الله عليك يا زمن فات، كل ما نشوف طيارة نقعد نصيح ونسوي لهم مع السلامة باي باي. كنا نستنى سنة رابعة ابتدائي عشان نكتب بالحبر. سألونك أمك قديش الساعة، تقولها الكبيرة على الأربعة وصغيرة على الستة، وتحس بإنجاز وفرح وإشي عظيم إذا طلعت الشمس وإحنا بعدنا سهرانين ومش نايمين. تستنى الامتحانات عشان ما تأخذ الشنطة، وتستنى وقت الشهادة عشان تلبس حلو. أكيد سويت أشياء كتير منها. يوم لما كنت صغير رسمت الشمس في زاوية الورقة، كنت سكر باب الثلاجة شوي شوي بس عشان تشوف وإنت بتطفي اللمبة، حاولت توازن مفتاح الكهرباء بين أون وأوف. لما واحد من أهلك يطلب منك كاسة مي تشرب منها شوي، وقبل ما تفوت تمسح تمك عشان ما حدا يعرف إنك شربت.
وما تنسى قمة الفخامة أيام الابتدائي لما يعطيك الأستاذ طباشير وورق ويقول لك وصلها للأستاذ في الصف الثاني اللي حدنا. بتفوت على الصف قدام الطلاب وبتحس حالك مبعوث من الأمم المتحدة. يا ريت يا ريت ترجع أيام زمان، أحلى أيام. آه عليك يا زمان.